سيدي إفني. المهم دوزنا وقت زويون، الجو كان زوين وكان حتى البحر كان هادئ بزاف، ومنطقة سيدي إفني كانت رائعة جدا. زعما كنصحكم تمشيو تشوفوها. وهذا ما كان، جيسبر عجبكم لا فيديو ديالنا، ومره اخرى ان شاء الله نتلاقاو في لا فيديو جديد. ميرسي، خليكم معايا. السلام عليكم، هذه هي الخرجه ديالنا اللي كانت في سيدي إفني. المهم دوزنا وقت زويون، الجو كان زوين وكان حتى البحر كان هادئ بزاف، ومنطقة سيدي إفني كانت رائعة جدا. زعما كنصحكم تمشيو تشوفوها. وهذا ما كان، جيسبر عجبكم لا فيديو ديالنا، ومره اخرى ان شاء الله نتلاقاو في لا فيديو جديد. ميرسي، خليكم معايا.